السلام عليكم متتبعي قناة فسيحة شانيل، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، لا اللي داخل المغرب ولا اللي خارج المغرب. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وانتم كتشوفوا الفيديو ديالي. توحشتكم بزاف واخا ما غبرت عليكم غير شويه. توحشتكم وكنتمنى انكم تكونوا باقيين متبعيني وانتم تكونوا توحشتوني كما انا توحشتكم. مهم اليوم جيت لكم بفيديو جديد، فيديو مهم للصحة ديالنا. هذا الفيديو فيه جوج وصفات ديال الكحبة ديك اللي كتحسوا بان الهرة شي حاجه كتهركم، هذه مهمه للكحبة. انا وراجلي كان جاتو الكحبة واعره، وهذيك الكحبة اللي ما كتخليش الواحد ينعس، يعني الليل كله ما كانش، خصوصا راجلي كان جاتو كحبه بزاف واعره لدرجه انه ما بردش ليه الكحبه. ان يعني السيروات اللي شرب والو، احسن سيرو شربوا والو ما دار ليه حتى حاجه. وهاد الوصفات اللي غني نحط لكم اليوم مجربين 100%، جربتهم انا وجربهم راجلي، دقه بطله، يعني افيكاس للكحبه. تبعوا معنا بفيديو حتى الاخير عفوا، وما تنسونيش بالاشتراك ديالكم في القناة وبالضغط على زر الجرس باش يوصلكم اي جديد. وديما مع فاتحة شانيل لايك لايك لايك، وتبعوا معايا الفيديو. في الوصفة الاولى كنحتاجوا 3 البصلات، كان احسن الا كانوا حمرين، و10 ديال القرنفلات، و10 اولا 9، انا كانوا عندي غير 9 ديال الباديان. كنوضعوا المقادير ب3، كنوضعوهم في طنجره، كنعمروا الطنجره بالماء قد ما عمرناها، وكنخليهم يغليو. كيبقاو يعني يغليو، تسدوا على ديك الطنجره اولا الكوكوط، كتسدوا عليها مده ثلث ساعه حتى يعني 20 دقيقه حتى ل 30 دقيقه. ومن بعد ملي كتحسوا بديك البصله طابت، كنحيدوا داك الباديان، كنصفيو غير الباديان والقرنفل. كنحيدوا داك الباديان والقرنفل نصفيو، يعني نهزوهم بشي صفايه صغيره، ديك الصفايه ديال القهوه، ونوضعوا هاد البصله اللي بقات مع داك الماء اللي طالق فيه الباديان والقرنفل، كنوضعوهم في طحانه ديال العصير، وكنطحنوا الخليط كامل، كنطحنوه. ومن بعد ملي كنطحنوه حتى كيتطحن معنا مزيان، ما كتبقاش باينه فيه ديك البصله، ودا كتطحن مزيان، لان البصله ملي كطيب تترطاب ما كتبقاش قاصحه. ملي كنطحنوه تنوضعوه في واحد القريعه، كان احسن الا كانت قريعه ديال الزاج، كنوضعوه في قريعه بحال هكذا بالدواز باش ما يدفكش لينا من الجناب. نوضعوه في القرعه، انا ما كانش عندي قرعه الزاج، درتو في قرعه ديال البلاستيك. ومن بعد كنضيفوا ليه شويه ديال زيت العود، وكنسدوا القرعه وكنخلطوا داك زيت العود مع داك الخليط. ولو ان زيت العود راه كيبقى دائما الفوق، الزيت مع شي حاجه فيها الماء ما كتخلطش لينا، ولو نخلطوه ما كيتخلطش، كيبقى دائما الفوق. الوقت اللي في اي وقيته تبغوا تشربوا هاد سميتو، كتحركوا القرعه بحال كيما كندير دابا هكذا، وكتشربوا كاس قبل ما تبغوا تنعسوا. بالنسبه للوصفه الثانيه كنحتاجوا فيها الشريحه والثومه وزيت العود، اي قدر من الشريحه. كنوضعوا فيها فصه ديال الثوم، كنقيو الثومه، الا كانت الثومه الحمراء كانت احسن، اللي ما عندوش يدير الثومه البيضاء، الثومه العاديه. كنفلحوا الشريحه، كنحطوا فيها فص ديال الثوم بحال هكذا، فص ديال الثوم كاملين تقريبا، كنوضعوها في الكسكاس، يعني باش نفوروها. كنغطيوها بالسلوفان كامله، كنغطيوها بالسلوفان باش يطلع البخار يرجع فيها وتتبخر لينا مزيان. من بعد ما تبخر نعاود نرجع معكم. ملي كيبدا يطلع البخار، هاد
السلوفان اللي دايرين كيتنفخ، حاولوا العود ديال السنينات ثقبوه بحال هكذا، ثقبوه باش يبقى البخار كيبقى لداخل وما تفرقعش لينا هاد السلوفان، ما يتحلش لينا، يبقى مسدود عليه. يعني كما كتشوفوا كيبقى لاصق في الجناب ديال الكسكاس كما كتشوفوا. ها البخار هانتوما كيفاش كيولي السلوفان كيتنفخ. التقيبات اللي كنديروا بالعود بحال هكذا كيخليه شويه يتنفس. ها هي كما كتشوفوا معايا من بعد ما تبخرات، ها هي كتولي رطبه باقا سخونه. ناخذوا ديك الشريحه وكنوضعوها في سوبيره اولا في قرعه، وكنغطيوه بزيت العود. نحاولوا نغطيو هاد الشريحه والثومه كامل بزيت العود، ونخليو هاد زيت العود مرقد. نخليو عفوا الشريحه نخليوها مرقده في هاد زيت العود تقريبا واحد الليله كامله لما تشرب لينا الشريحه هاد الزيت. ومن بعد كنبداو نهزو شريحه في النهار، مره في الصباح ومره بالليل من تبغوا تنعسوا. وفي نفس الوقت هاد الزيت كتاخذوا معلقه كبيره ديال الزيت العود، اما تشربوا معلقه الصباح على الريق اولا من الاحسن ملي تبغوا تنعسوا. يعني الناس اللي فيهم الكحه مخيره، الكحه عظيمه هاد الوصفه قديمه من ايامات جدودنا، يعني مخيره روعه ومزيانه للبرد، الله قريب، مزيانه للكحه اللي فيه الكحه بزاف وما كتبغيش تحيد ليه بالسيروات وهذا، مخيره يعني اي حاجه طبيعيه. تبارك الله، راه الشريحه عندها منافع بزاف، وزيت العود عنده منافع، والثومه عندها منافع حتى هي كثيره. وكاين هذه الطريقه وكاين اللي كيبغي يمعسها، يعني كاين الا بغيتو ديروا هذه الطريقه ديروا هذه الطريقه اللي كترقدوه في زيت العود. الا بغيتو تشدوا هاد الشريحه لانها كترطاب، اللي كتفور كترطاب، تشدوا الشريحه مع الثومه اللي وسط منها وكتمعسوها مزيان، كتمعسوها حتى كتولي ممعوسه بحال مطحونه، وكتكبوا عليها زيت العود وكتخلطوا، كتبداو تهزوا معلقه كتاكلوها بحال شكل السيرو. ها هي كتجي معجنه، اما هذيك الطريقه اما كتاخذوا هذه الطريقه كتكون شاربه زيت العود. كنتمنى ان الوصفه تكون نالت الرضا ديالكم، ونتمنى انكم تجربوها، فعلا راه مفيده جدا للصحه، مهمه وفيها منافع كثيره. نتمنى يعجبكم الفيديو. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.